السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هاد la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكيكه اللي كتجي رائعة والمذاق ولا اروع. بسم الله. غادي نحتاج ثلاثة البيضات بحرارة المطبخ، كاس ديال سنيده، غادي ندير جوج سكر vanille. كتعجبني انا النكهة ديال ال vanille في الكيك. اكتفيو غير بواحدة الا بغيتو. لا تفاح، لا. صافي، غادي نطحن هاد البيض وسنيده حتى تذوب سنيده مزيان. كل ما طربتوه مزيان كل ما كطلع لينا الكيكه مزيان. كنطربوه حتى البيض كيولي كريمي، كيندمج مزيان مع سنيده، واللون ديالو كيولي بيض هكذا، كيتبدل اللون ديالو. غادي نضيف كاس ديال الزيت نباتيه، ملعقة كبيرة ديال حليب مجفف، يلا داناب ولا دانون ولا اللي بغيتو رايبي. غير بشوية غير بشوية، ها كون حليتيه مزيان كان غادي تكب بالزربه. صافي. خلط؟ لا ما تخلطش، الله يرحم الوالدين، غير حيد حيد. غادي نضيف الطحين، ها الكاس الاول ديال الطحين. انا غادي ندير الدقيق الابيض spécial، داك الحرش ماشي الرطب ديال الحلويات الاخر، هو اللي كيجي في الكيك زوين. الكأس الثاني، نزيدو واحد النصف كأس. هنا عندي هاد ال moule العجيب واللي غادي نديروا ال moule اللي متوفر عندكم. دهنتو بالزبده وغنرشو بالدقيق. صافي هنا راه نصف كأس كبيت منه غير شي شوية. هو القوام ما غاديش نزيد. اذا كأسين وربع، جوج كيسان وربع. ديال الطحين. دابا غادي نضيف خمارة. Normalement انا كندير 3 خمارات حمر، ولكن دابا انا متوفرين عندي غير جوج، غادي ندير جوج. راه غادي تطلع بجوج، واخا جوج خمارات غادي تطلع. بغيتو تضيفوا قبصه الملحة ضيفوها. لكم الاختيار، ما كاينش اللي ما كيعرفش يدير كيكة دابا، انا غير كنشارك معاكم. صافي بيد ما كبيتها غادي ندير الفران يسخن على 180 درجه غير من التحت. المهم الفران راه درتو تيسخن على 180 درجه غير من التحت بالفرفاره. على هاد القوام كتجي مفشفشه وطالعه ودغيا كتطلع. المهم بالنسبة للدانوب اللي درت فيها ديال الخوخ ديال تيجي مذاق زوين. نعم صافي غادي نديها للفران. اعتذر على الاضاءة باهته، راه غير الابن ديالي بدل ليا الاضاءه. هي هادي مزيانه، بدل ليا الاضاءة ديال ال ring light. راكم عارفين مول الولاد راه هو هذا. صافي غنديرها في الفران اللي مسخون غير من التحت على 180 درجه بالفرفاره. راه تحمرات. غادي ناخذ واحد الموس وغادي نقلبها. صافي طابت، غادي نطفي عليها. خدات ليا نص ساعة، ولكن الفران راه شعلتو غير من الداخل بالفرفاره، تحمرات من التحت ومن الفوق. صافي غنخليها تبرد واحد شي شوية. هي راه كتجي رطبه بزاف، ماشي غير شي شوية، كتجي رطبه، كتجي هشيشه بزاف. دابا نشاركها معكم. غير تبرد غير شي شوية غندوز نحضر ال crème pâtissière باش غادي نعمرها من الوسط. غادي نقلبها قدامكم. بسم الله يا ربي الهلا تحشمنا. ندير لها كبسة. سخونة بزاف، سمحوا ليا، عرفتي راه سخونة بزاف. هدا سخونة ماشي غير شي شوية، راه سخونة بزاف بزاف بزاف. واو يا ربي السلام. ها هي كيفاش كتجي، راه كتجي هشيشه بزاف. نتمنى تكون واضح معكم. هانتوما شحال هشيشه، كتجي رطبه بزاف هاد الكيكه هادي بهاد المقادير اللي عطيتكم. راه كتجي بحال الجينواز، غير باش ما تلصقش ليا من التحت. المهم غنخليها تبرد ونوجد ليها la crème pâtissière. في واحد الكاسرول غادي ندير كاس ونصف، غادي ندير كاس ونص ديال الماء. انا ما عنديش الحليب دابا متوفر، عندي الحليب بودر، عندي مسحوق الحليب. غندير 3 المعالق bombé ديال مسحوق الحليب. ديروا الحليب نتوما عادي. غنزيد نص كاس، هي 2 الكيسان ديال الماء، يعني 2 كيسان ديال الحليب. انا ما متوفرش عندي الحليب السائل، عندي غير مسحوق الحليب دابا غنخدم به. راكم عارفين مسحوق الحليب تيكون حلو. غندير ملعقتان كبيرتان ديال السكر سنيده. غادي ندير sachet ديال السكر vanillé. غنخلط هاد المكونات. عندي crème pâtissière، ملعقتان كبيرتان ديال crème pâtissière. كتقولوا لي غير ملعقة كبيرة، غندير انا 2 عاد كتجيني مزيان. صافي كنبقى هكا بالتحريك حتى تتعقد كيف ما كتعرفوا. صافي غير كتبدا تغلي كنوقف، تعقد تبدا تغلي صافي راه طابت. صافي، هي بدا، صافي، بارك عليها. هي راه sur place خصها تكب. دابا ما عرفتش كي غندير لكم، نجيبكم بالزربه، نجيو معايا. ما تنجي نجيبكم حتى كتبرد ليا la crème. كنصور راسي. صافي، غادي نخوي la crème هنايا بهاد الطريقة هادي. راه ناجحة 100%. هي كتعقد. كيجي واحد المذاق هائل. عندي شي شوية ديال الكركاع، غادي ندير ليه بحال هكا، كركاع، لوز، les fruits confits اللي عجبكم، اللي كان متوفر عندكم، pépites de chocolat اللي كان متوفر عندكم، راه كتقضيو به وصافي. بغيتو ديروا ليها من الجناب دهنوها، غتجي زوينة. دهنوها بال confiture وديروا ليها الشوكولا. انا غادي ندير شي شوية الشوكولا من الفوق بحال هكا. صافي، دابا غادي ندخلها الثلاجة تبرد. ولا كيفاش تجي، غندخلها تبرد مزيان وتقط راسها باش نقطعها قدامكم ان شاء الله بحول الله. المهم بردات غير واحد شي شوية باش نختم معكم الفيديو، ما خليتهاش بردات بزاف. انا غادي نعطيك، المهم انا غادي نوريكم كيفاش جات. بسم الله. هانتوما مازال ما برداتش مزيان، يلاه درتها في الثلاجة. انا غنعطيك غير صبر. بسم الله. هانتوما كيفاش تجي. شوفوا، كنتمنى هاد الفيديو الى الاستحسان ديالكم. كنعتذر على هاد الغوات حيت هانتوما كيفاش تجي. بسم الله. كتجي هشيشه كما قلت لكم، فحال génoise. جربوها بهاد المقادير اللي عطيتكم. غادي تعجبكم بزاف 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 بزاف، وغترجعوا تخليو ليا تعليق زوين. هانتوما ما مسقيه ما والو، كتجي طالعه ومفشفشه. نتمنى تكون واضحة معكم. ما تبخلوش عليا بال like. صافي، انا بقيت عليكم. هانتوما تكملت الطريفة حيت جات زوينة صراحة والله، الا جا المذاق رائع. ما تبخلوش عليا بال like، ونتمنى هاد la vidéo ينال الاستحسان ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.